سلام سلام والحلوين تاوعي، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد، وهاني جيت لكم وقلت لازم نحط فيديو ونطمنهم عليا parce que كاين بزاف اللي بحثوا لي في الانستغرام، في التيك توك، سقسوا ليا. ربي يحفظكم، ربي يخليكم تاج فوق الراس. واش نقول لكم، اللي تتمناوها تلقاوها ان شاء الله. ما كنتش نبان parce que راكم عارفين البنات، هذه 2 semaines ضربة الزلزلة في شلف، يعني كل يوم تضرب. بصح اشتهي الحمد لله ما فيها لا خسائر لا والو، بصح تضرب قوية، 3 ضربت حتى 3.9. بالك هي أكثر برك لونساونا 3.9. وعشنا واحد الرعب، واحد الخوف في العالم به ربي سبحانه. رايحين تشوفوا في اخر الفيديو وين وصلنا وخرجنا كامل. المهم هذا انا هبطت لدارنا، ماما عيطتي parce que وحدها، وقعدت هذوك الايامات اللي كتبهم ربي. دروك طلعت لداري، كيما شفتوا البنات كنست كامل الطابيات. كنت هنا كنت باغية نسيق. شوفوا هذا ال tapis البنات، ماما ما عندهاش 3D كيما تاعي، عندها هذا تاع بكري، هذا هو يرفد المسخ بزاف البنات. كنت تشوفوا الفتات وكامل. بغيت نشارك معكم واحد التدبيره هايلة، يعني انا من بكري ملي كنت في دارنا ونديرها، نقي ال tapis روعه. نسيت ما شاركتهاش معكم، بصح كاش نهار ان شاء الله بربي كي نهبط لدارنا نشاركها معكم. شوفوا البنات، ينقي ال tapis تاعكم، ينقيه روعه روعه. شوفوا يرفد لكم كامل هذاك الخدش ومنها يتنقى ال tapis، فهمتوني؟ تدبيره رائعة رائعة. ملي كنت قلت لكم ملي كنت في دارنا وانا نديرها. انا ما نديرهاش في ال tapis تاع 3D تاعي parce que تاعي ما يتوسخش عادي normal، شفتوا الطابيات الخفاف ما يتوسخوش، بصح هذو الخشان يتوسخوا. ان شاء الله نتفكر برك ونشاركها معاكم، تدبيره روعه. هنا البنات كي كملت كامل التسياق درت الحوايج يدورو، وشت هذا ال produit ماما يتغسل به، قالت لي نقي صريلو كيما اريال، وصح finalement والله لا ينقي، خرج الحوايج يشعلوا. صورت لكم la marque باه تشوفوه وحتى انا ونشريه. كنت كملت الحوايج هنا ونشرتهم. شوفوا البنات، هذه التدبيره دائما انا نديرها برك ما شاركتهاش معاكم. شوفوا جيبوا اي ريحه عندكم انتوما كيما تبغوا، انا ندير هذه Odoris البنات، واحد الريحة تبقى روعه. شوفوا كيما تغسلوا الحوايج تنشفوهم تنشروهم عادي، جيبوا ريحه تاع fraîche ولا تاع كيما تبغوا نتوما. انا ندير هذه، انا خلاص لي في الدار كي عند ماما قلت نبارطاجيها معكم ونديرها كامل في الحوايج. شوفوا معطر اقمشه، شوفوا تاع تعطري به الفراش، تعطري به الحوايج، تعطري به كلش البنات. Odoris هذا روعه روعه، انا كاع ما يخطينيش في الدار. شتو قلت لكم تنشروا الحوايج وتبخبخوا هكا، تبقى واحد الريحة فيهم روعه روعه. خير ما ديروا هذاك تاع التشلال، يعني اللي دي تشروها تاع التشلال، اشروا هذه الريحة وديروها ورجعوا لي بالخبر. هذه التدبيره روعه. هنا ماما كانت هبطت للبلاد مسكينه وتفكرتني وشرات لي بنتوفه، كنت باغيتهم بزاف هادو بصح كانوا غاليين 200 190، صولداوهم داروهم 120. اما لا جابت لي وحده، كثر خيرها، ربي يفرحها ان شاء الله يا ربي. يا خيتي وكي راني في دارنا لازم ندير الكراتان. تعرفوني بلي انا من عشاق les gratins، اي حاجة نبغي نديرها gratin. صوت هذا الشيفلور خيتي في دارنا ما ياكلوهش، يعني ما ياكلوهش مغلي، بصح كون نديرو فيه les gratins ولا ياكلوه parce que ما يفيقولوش، فهمتوني؟ قلت لكم شحال من وصفه تاع الشيفلور كيفاه ديروا له. ذي الخطرة نعطيكم وصفه تاع الكراتا يجي بزاف هايل وخفيف وبنين. تقبضوا راس تاع شيفلور، تقطعوه وتنقوه، ومن بعد تغسلوه مليح مليح مليح. من تغسلوه ديروه في قدره وديروا له شوية ملح وديروا له، انا ندير له طرف خبز باه الريحة ما يطلقش في الدار الريحة، راكم فاهمين parce que راكم عارفين الشيفلور يطلق الريحة كي يبدا يغلي. ندير معاه شوية تاع باب ولا شوية تاع خبز ونخليه يغلي. خليه يغلي من جهة. من بعد نقبض البطاطا ونقيها ونقطعها هكا مربعات ونقليها. هذه هي حبوبتي. شوفوا هذه الوصفة تاع الشيفلور تاع كراتة، تجي بزاف خفيفة وتجي بزاف بنينه، حتى في رمضان تقدري ديريها عادي جدا. قلت لكم. ومن بعد تقلوا البطاطا. شوفوا الشيفلور كاين اللي يديرلو غير البيض ويقليه، كاين اللي يديرلو الماء والفرينه كيما la sauce تاع المعقوده ويقليه. انا كل خطره كيفاه نقليه. هذه التدبيره اللي نعطيها لكم ما شاركتهاش معكم من قبل. ديروا 3 حبات بيض، يعني ال quantité اللي عندكم تاع راس الشيفلور، لا كان كبير ولا صغير، البيض على حسب الشيفلور، فهمتوني. انا كان عندي راس كبير كيما شفتوه، درت 3 حبات بيض. شنو تزيديلو؟ زيديلو 3 مغارف فرينه. الا ما عندكش فرينه تقدري ديري السميد. انا كنت باغية ندير السميد بصح الغالب ما صدتش السميد في دارنا، درت الفرينة، فهمتوني. يعني كل حبه تاع بيض تدي مغرف سميد ولا مغرف فرينه، وتحركي مليح مليح وتخليهم يتقلاو. البنات كيفاه يجي واحد البنه، ويجي كيما ال gâteau. Surtout ديروه بالسميد، سيوه بالسميد خير. السميد يجي مقرمش ويجي خفيف وما يجيش شارب الزيت وما يجيش بزاف هايل. جربوه ورجعوا لي بالخبر. قلت لكم ديروه في الشيفلور، ديروه في ذاك الخليط درناه البيض والفرينه ولا السميد كيما قلت لك، كيما تبغيه، وما تزيدي له والو parce que ال chou-fleur درنا فيه الملح. وقلوه، شوفوا كي تقلوه، شوفوا البنات يجي محمر ويجي بنين ويجي خفيف، يجي هايل. جربوه ورجعوا لي بالخبر. قليت انا الشيفلور كامل، فرشته في ال plat اللي يدخل الكوشة، ومن بعد جبت البطاطا عاود ثان كي قليتها كملتها عاود فرشتها من الفوق، ومن بعد درت la sauce béchamel، ولا تقدري ديري crème fraîche، تقدري ديري la sauce تاع الفرماج كيما تبغي نتيا، ولا ديري الموجود عندك في الدار. انا درت béchamel، béchamel كاع كامل تعرفوا ديروها. ديري في كاسرونه ديري مغرف زبدة تخليها تذوب، ومن بعد زيدي لها مغرف ونص تاع فرينه ولا مغرف فرينه. شوفوا نتوما على حسب ما تبغوها، تبغوها ثقيلة ديروا مغرف ونص فرينه، تبغوها خفيفة ديروا مغرف فرينه. تخلوا هذيك الفرينة تذوب مع هذيك الزبدة تتحمص مليح مليح، ومن بعد تزيدوا لها كاس تاع حليب، يعني على حساب شدرتو، يعني كاس تاع حليب يدي مع كاس تاع مغرف تاع فرينه، فهمتوني. هذه هي الحبوبات. من بعد ديروا لها الملح في الكحل، تخليها تعقد وتطفي النار. كيما راكم تشوفوا في ال plat تاعي فرشت، قلت لكم فرشت الشيفلور، فرشت البطاطا، ومن بعد درت لها sauce béchamel، وكان عندي الفرماج، كان عندي فرماج تاع المثلثات، وكان عندي فرماج تاع البيتزا اللي رابوه من الفوق. درتو يا البنات واحد البنه رائعة رائعة بزاف بنين البنات، جربوها ورجعوا لي بالخبر. تجي خفيفة ويجي هايل malgré tout. كاين اللي ما ياكلوش الشيفلور وكاع، بصح بهذه الطريقة وكاع ياكلوه لك normal. ودخليه للكوشه يتقراتا من الفوق وحطي وكلوا بصحتكم، وان شاء الله نكون شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. والحلوين تاوعي بغيت نشكركم بزاف بزاف بزاف، صحيتو ربي يحفظكم لي سقسيتو عليا، ربي يكملكم كامل واش راكم متمنيين ان شاء الله يا ربي. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باه يلحقكم كامل جديد، وتخلوا لي التعليقات الشابين، اني نقرا كلش. والمشتركات الجداد نقول لكم مرحبا وسهلا، ألف وألف وألف مرحبا. هذه دار داركم وقناة قناتكم، يعني راكم رايحين تكونوا من الحلوين تاوعي. انا مانيش دايرتكم les abonnés ولا دايرتكم عائلتي الثانية، وديرتكم بناتاتي خواتاتي يماتي، ربي يحفظكم وربي يخليكم ليا ان شاء الله يا ربي. هنا بعد ما تعشينا وكملنا ضربت ديك الزنزلة اللي خلت فينا خوف كبير. شوفوا البنات والله هزة أرضية هذه الزلزلة، كون نقول لكم ما تجاوزتش ثواني، ما تجاوزتهاش، ودخلت الرعب في قلوبنا. سبحان الله. شوفوا انا صح نكون خايفة نموت ومانيش خدمت لها، حتى الفم خايف ربي يقبض روحي وانا مقصرة في عبادته. ماشي خايفة فكرة نموت بالزلزال، هذا الشيء يبقى قدر الله وقضائه. اخوتنا في فلسطين وغزة راهم يموتوا يوميا، ربي يقدر الخير وربي يلطف بينا ويدينا، هو راضي علينا. هذا هو الفيديو تاع اليوم البنات، ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم، وما تنساونيش ديروا لي j'aime وديروا لي كومنتات زوينات كيما نتوما الزينين، وما تنساوش تشتركوا في القناة باه وتفعلوا الجرس باه يوصلكم كامل جديد حنوناتي. هكا نقول لكم تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. وهذه الخطرة إن شاء الله يا ربي ما نطولش عليكم الغيبة كما كل خطرة نطولها عليكم. باي باي، تهلاو لي في روحتكم، نبغيكم بزاف.